سلام يا ابن سنين يا طيب الصيت، وسلام ينصى ضيفك ابن رفاده. رحب بكم يا الشيخ من حيث ما جيت، في حضرة الباشا يرحب زيادة، ما عند هلا يا هلا بك وحييت، والطيب عنده مثل فرض العباد. ابن سنين من الرجال النواحيت مشوي الفريس وقت الجبال. ابن سنين من الرجال النواحيت مشوي الفريس وقت الجباده، من الذيبه من الجمين المشاميت عدوه ما يهتني في رقاده. من الذيبه من الجمين المشاميت عدوهم ما يهتني في رقاده، ولا قلت عنهم غير ما قيل ووحيت. ارتابه يا مقزحن من حمادة في راي من فعله وليعة دنميت. الشيخ بن سمرة اللي انظمت نادى في راي من فعله وليعة دنميت. الشيخ بن سمرة اللي انظمت نادى لهابة المسرى خطأت الهلافيت يدعس على رؤوس الافاعي جواده. امير عبس مطوعين العفاريت عوق الخصيم اللي يتزايد اعناد. اهل الفعايل والفعايل بتثبيت بني رشيد اهل الكرم والرياده. ويا بن رفاده وابن رفاد الشيخ يا نعم مطريت على سلام المجد منزل شداده. وابن رفاد الشيخ يا نعم مطريت على سلام المجد منزل شداده. باشا بلي ماضي وبالوقت باشا بلي من ماضي الوقت سميت، وانت كفو للاسم يا ابن رفاده.